أهلين الزينات الفحلات، مع الأيام هذو تاع العيد غير الكاطو السهل اللي مليح. جبت لكم كاطو سهل ماهل خفيف توجديه في آخر لحظة وبمكونات شوية. عندنا زوج بيضات، عندنا كاس ونص تاع سكر glacé، تخلطيهم مع بعضهم مليح، تزيدي عليهم باطا تاع ال flan من ال flan تاع رمضان، ال flan راهو داير حاله هاد الايامات، تزيدي له باطا تاع ال flan تخلطيه حتى تشوفي هذاك ال flan دخل مليح وخرج هاد الكريمة اللي الفوق، تبداي تخلطي مليح. تجيبي كاس تاع الزبدة ذايبه ذوبيها وتقيسي قيس كاس، تبداي تخلطي المكونات مع بعضهم، تزيدي مغرف تاع نشا ومغرف تاع كاكاو البني، وتخلطيهم مع بعضهم يكونوا مغربلين، غربليهم وخلطي، ومن بعد تبداي تزيدي الفرينة بشوية. زدت معاها كاس الا ربع تاع الكاوكاو مرحي. نبداو نخلطو في المكونات، الريحة تاعو هايلة يا البنات ويقطع لك بزاف، وبمكونات غير بشوية توجديه خفيف ظريف. التزيين يبقى اختياري، حتى كون كان تاكليه هكاك البنه تاعو هايلة. اللي راح تجربو ترد لي بالخبر، عنده واحد ال goût هايل بلا ما تزينيه بلا حتى حاجة، ال goût تاعو هايل. تبقاي تلوحي فرينه بشوية وهي مغربله وتبداي تطمي فيه طمي فيه حتى تلملك العجينة، تجي عجينه طرية وراتبه بزاف. هنا la couleur تاعي ما بانتش بزاف، la couleur تاعي قهوي، لاحظ la couleur تهبل تهبل، والبنه ثانية اكثر واكثر. تقسمي العجينة تاعك وتفتحيها حربوش وتقصي معينات كيما هكا، يجي ساهل وفي ساعة يطيب بالخف. البنات كي يطيب لكم لازم يتشق، اذا شتيه تشق من الفوق يعني راهو ناجح وهايل. يا déjà كي تشوفي la couleur كيما هكا تقولي ناكلو كيما هكا، la couleur تاعو تهبل تهبل والريحه تاعو ما خلاتش. هنايا بعد ما طابلي شوفوا المنظر، شوفوا لي المنظر، المنظر ما خلاش يهبل يهبل. نتمنى هذا الوصفة تكون عجبتكم ويكون لاقاكم هذا الفيديو بخير. فات علينا رمضان هايل الحمد لله يا ربي، ربي يحفظنا ويقبل علينا الصيام وصالح الاعمال. ان شاء الله يعجبكم الفيديو. نحب نرحب باللي دخلوا جدد للقناة، نتمنى تكونوا تعجبكم الفيديوهات تاوعي، واذا كاين حاجة ما عجبتكمش ولا حاجة شتوها ماشي هكا قولوا لي. هنايا بعد ما طاب لي راهو طاب حتى من التحت جا محمر هايل. انا كيفاش زينته درتو في المعجون وما زهر، هذا معجون تاع الدار، حليت المعجون فيه ما زهر ودرت الحبة تترمد في هذاك المعجون، ومن بعد درتها في noix de coco. التزيين يبقى اختياري، تقدري تزينيه بالكاوكاو، تقدري تزينيه بالشيكولا، تقدري تاكليه هكاك، ديريه وتاكليه هكاك، اللي ديرو تاكلو هكاك ترد لي بالخبر. البنه تاعو تهبل، انا déjà نصو كليتو هكاك. يقطع لك كمية كبيرة تقريب 40 حبه، زوج بيضات وتخرج لك 40 حبه، راهي هايلة والبنه ثاني هايل. هنا بعد ما درتو في noix de coco درتو في ليكيسات. نقول لكم ان شاء الله يلاقيكم هذا الفيديو الخير. ما تنساوش تصليوا على الرسول صلى الله عليه وسلم. تلاقاو في وصفه جديدة وتكون ناجحة وسهلة.